بجد النهارده اليوم مفتوح. بس عادي صباح الخير. لازم والله انا مرتاح للخير. لسه جاي اهو ده مشيناش هنا بقالنا شهرين عايز اتفرج بقالنا شهرين ما مشيناش هنا هو شهر واحد يا عم اكتر شهر واحد يا عم هو ده هو ده شهر واحد مش عايزين نكبر تاني هنا خلاص يا راجل مين قالك بس مين قالك انا ظابط ظابط مين I'm sorry.